شوفوا اليوم ما نسحق نسمع النفس تاع حتى واحد، راه الغاز طالع لي للراس. زعما حبسوا لنا الدروس الخصوصية وخلاونا قاعدين في الدار. جاه الدروس الخصوصية كنا نديروهم غير باش نعاونوا التلاميذ ونوقفوا معاهم ونحسنوا من المستوى التعليمي تاع الجزائر، زعما جابوها مورانا. بصح ما تخافوش، عندنا الحلول. انا البارح بيت قاعدة ما رقدتش، لقيت الحل. نولي نقري ثلاثة les groupes، ندير فيهم اربعة من الناس، كل واحد نقري ب 500,000، عندي نطلع واحد 28 مليون في الشهر. زعما كي راح تحبسونا، بالعكس ريحتونا. خير ما كنا نقروا 40 واحد، نروحوا نقروا 4 5 وفي ديارنا، واحد ما شاف واحد ما سمع. واللي يصدم ليا للدار la police غير نباصيه دار داري وندير فيها واش حبيت. حسب لهم زعما ما نعرفوا شنو كنا نفيدو فيكم وحنا نسترزقوا بهذوك 200,000. 200,000 مدات ما جابت والله. دوك حنا كيفاه نديروا؟ والتلاميذ تاوعي وين يروحوا؟ كيفاه نقنع التلاميذ تاعي باش يجوا يديروا عندي les cours؟ انا كي حبستوهم ولا نتوما خلاص حبوا يقتلونا. شفتوا كيف راهم contre التعليم والاساتذه الجزائريين.